مين قال إن الخيانة ما بتتكررش؟ ومين يقدر يصدق إن أكتر حد قريب منك هو اللي هيغدر بيك؟ كلام كبير، صح؟ بس ده اللي هنشوفه في حلقتنا النهاردة. أسرار تنكشف، عائلة بتنهار، ولحظات صادمة هتخلي الكل واقف مذهول. سيران وفريد في مواجهة حقيقة مؤلمة قد تهدم كل شيء بنوه مع بعض. لكن المفاجأة الأكبر كانت في سونا وفريد. هل فعلاً في شيء بينهم؟ ولا كل ده مجرد حلم يطارد سيران؟ في أحداث مش متوقعة هتحصل، وكل ثانية هتغير مجرى القصة بشكل لم نكن نتخيله. خليني أتكلم بصراحة عن صناع مسلسل طائر الرفراف والأحداث اللي شفناها مؤخراً. هل اللي بيحصل ده طبيعي؟ وهل في حد ممكن يتقبل مشاهد زي دي حتى لو كانت مجرد فكرة، حلم؟ الحقيقة إن صناع المسلسل بيحاولوا يلعبوا على وتر الجدل والإثارة، وده واضح جداً من الأحداث الأخيرة. علاقة زي دي حتى لو مجرد تخيل أو حلم مستفزة جداً للجمهور. إحنا بنتكلم عن سونا اللي تعتبر أخت سيران، وفكرة إن يكون في أي نوع من التقارب بينهم وبين فريد سواء كان عاطفي أو غيره مش بس غلط، ده كمان بيكسر كل الحدود الأخلاقية اللي المسلسل مبني عليها. رأيي الشخصي، صحيح إن المسلسل ناجح ومحقق نسب مشاهدة عالية، لكن ده مش معناه إننا نسمح لصناع العمل إنهم يقدموا أفكار خارجة عن المنطق أو الأخلاق لمجرد شد الانتباه. وإثارة الجدل مش دايماً وسيلة صحيحة للنجاح، والدراما اللي بتكسر الحدود لمجرد الجدل غالباً بتخسر الجمهور في النهاية. أتمنى إن صناع المسلسل يراجعوا حساباتهم ويقدموا أحداث أقوى وأختفي. وسونا بتتصرف بطريقة غريبة، مش مجرد اختفاء، ده مؤامرة أكبر من المتوقع. الراجل اللي ضرب فريد بالنار ظهر قدام عابدين ووالدته وبيقول بكل وقاحة: أنا اللي أطلقت عليه النار ونقلته المستشفى. عابدين اللي مش قادر يصدق اللي سمعه بيتحرك بسرعة وبيوصل للمستشفى في آخر لحظة. وفي القصر الحدث الأضخم بيبدأ. شيشيك بتظهر وبتفجر مفاجأة. القصر ده بقى ملكي، كلكم لازم تخرجوا فوراً. هاليس كورهان لأول مرة مش بيلاقي رد، والكل في حالة صدمة. إزاي القصر اللي شال العائلة دي لسنين يروح منهم كده؟ سونا هي اللي بدأت الكارثة دي لما قررت تراهن القصر عشان تنقذ العيلة، بس النتيجة كانت كارثية. سيران ما بتسكتش وبتواجهها بحدة، وعابدين كمان بيلوم سونا. والدة عابدين بتلعب على كل الأطراف، بتستغل اللحظة وبتزرع في دماغه فكرة إنه يسيب سونا للأبد وإنه لازم يفكر في نفسه. بتبدأ أيشان، الخدمة اللي بتحب عابدين من زمان. الخيانة بتتكرر. سونا بتشوف عابدين وهو قريب جداً من أيشان ومشاعرها بتنهار. بتجري وهي مش عارفة تعمل إيه، ولحظتها بتقابل فريد اللي بيحاول يهديها. فريد بياخدها لبيته الجديد، والمنزل كان مفاجأة لسيران، المكان اللي كان مجهزه عشان يبقى هدية لسيران. والأول مرة سونا بتفضفض بكل حاجة مع فريد اللي شايفها منهارة. بيقرب منها عشان يهديها، لكن اللحظة بتاخد منحنى خطير. هل ممكن يكون فريد خان سيران مع أختها؟ هاليس كورهان لما يعرف أن شيشيك كانت وراء تدمير العائلة هيكون في موقف لا يحسد عليه. هاليس شخص حكيم وعقلاني، لكن هذه الصدمة هتخلي رد فعله مختلف. هو مش هيسكت على تدمير عائلته وسيبدأ في كشف كل شيء. من المتوقع أنه هيعمل تحرك جريء جدا ضد شيشيك، خصوصا أنه راجل قوي وله تاريخ طويل في حماية عائلته. هاليس وفريد هيتعاونوا معا لمواجهة هذا التهديد. رغم أن العلاقة بينهم مش دايما كانت واضحة أو سهلة، لكن بعد هذه الصدمة هيتكاتفوا مع بعض، لأن الهدف المشترك هو حماية العائلة. هاليس هيكون هو الشخص الذي يوجه فريد ويدعمه في اتخاذ القرارات. من الممكن هاليس كورهان يكشف لفريد أن كل شيء كان تحت المراقبة، وأنه كان يعرف منذ فترة طويلة عن نية شيشيك لتدمير العائلة. هاليس هيستغل منصبه وعلاقاته في محاربة كل من يهدد الأسرة. توقعاتي عن الحلقة بخصوص عابدين هيكون في مركز أحداث نارية، والقرارات اللي هياخدها ممكن تغير مصير عائلة كورهان بالكامل. 1. خيانة سونا وثقته المكسورة. عابدين مش هيقدر يغفر بسهولة لسونا إنها رهنت القصر من غير علمه، وده هيعمل شرخ كبير في علاقتهم. تأثير والدته هتستغل الموقف ده عشان تزود الكراهية بينه وبين سونا وخيانتها. أيشان تحرك خطتها. أيشان الخدمة اللي بتحب عابدين من زمان هتشوف دي فرصتها عشان تقرب منه. ممكن تصطنع مواقف تخليه يشوفها في دور الداعمة والمخلصة. اللحظة دي هتكون صادمة لما سونا تشوفه وهو مع إيشان،
ومشاعره ناحية أيشان هتبدأ تتحرك ببطء. عابدين هيكون في صراع داخلي بين حبه لسونا وبين إحساسه بالخيانة والغضب. هقول لكم توقعاتي عن العلاقة بين سونا وفريد في الحلقات القادمة. لو كان المشهد حقيقي، العلاقة بين سونا وفريد هتبدأ في التعمق بسبب المواقف المشتركة بينهم. بعد ما فريد يقنع سونا برهان القصر لإنقاذ العيلة، هيشعر بالمسؤولية تجاهها، خصوصاً لما يشوفها منهارة من مواجهة سيران وعابدين وأهانتهم لها. اللحظة دي هتخلق بينهم رابطة قوية، وسر خطير هيكون نقطة تحول في الأحداث. لحظة ضعف بين فريد وسونا بسبب الضغوط الكبيرة اللي بيعاني منها فريد مع سيران وسونا مع عابدين. ممكن يحصل بينهم لحظة ضعف. هل يخون فريد سيران؟ لو حصلت لحظة ضعف أكبر زي تقارب جسدي بين فريد وسونا، ده هيقلب كل الموازين. فريد هيفضل يخفي الموضوع عن سيران، وسونا هتكون في صراع داخلي بين حبها لأختها ومشاعرها الجديدة تجاه فريد. الرابع، اكتشاف سيران للحقيقة. لو عرفت سيران بأي تصرف مريب بين سونا وفريد، المواجهة هتكون نارية. 5، حمل غير متوقع لسونا. واحدة من أكبر الصدمات اللي ممكن تحصل هي اكتشاف إن سونا حامل. ده هيخلق تساؤلات ضخمة. هل الطفل من عابدين أم من فريد؟ لو كان الطفل من فريد، دي هتكون نهاية صادمة لحب فريد وسيران تماماً، وهتؤدي لانفجار بين كل أفراد العيلة. ودي طبعاً توقعات لو المشهد كان حقيقي مش مجرد حلم. الحدث كان حقيقياً، لكن المسلسل هيسيب الموضوع غامضاً لزيادة التشويق، ومفيش تأكيد واضح إذا كان الأمر تطوراً لخيانة فعلية أو مجرد لحظة قريبة عادية. اللي حصل هيكون نقطة صراع كبيرة. فريد هيحاول يخفي أي حاجة حصلت لأنه عارف إنها لو انكشفت هتكون كارثة. سونا هتعيش في حالة من الذنب والصراع النفسي، وهتحاول تخبي اللي حصل بأي طريقة. لو سيران شكت فيهم أو اكتشفت، هيبقى في مواجهة نارية بينهم. لكن أعتقد إن المسلسل هيخلي الحقيقة تفضل مخفية لفترة طويلة. أسرار هتنكشف، وخيانات هتتفضح، وأحداث نارية مش هتتوقعوها. الأحداث اتغيرت بشكل كبير والسر اتكشف. لو عجبتكم الحلقات اللي فاتت وعايزين تتابعوا كل جديد، ياريت تدعمونا بلايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان تتابعوا كل التحليلات أول بأول. ودايماً مستنيين آراءكم في الكومنتات. شكراً لمتابعتكم، وأشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.